بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين. معكم الأستاذ عبد الغني الأشقر، نائب رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله، ومنسق هذا اللقاء. السيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله، السيد مدير أكاديمية جهوية للتربية والتكوين لجهة فاس مكناس، السادة مسؤولو مؤسسات جامعة سيدي محمد بن عبد الله، السادة أساتذة وموظفو الجامعة، مرحبا بكم في هذا الحفل الافتراضي. أعزائي التلاميذ والطلبة، صباح الخير. يسرنا في صبيحة هذا اليوم أن ننظم هذا اللقاء الافتتاحي أيام الأبواب المفتوحة لجامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس، والتي تنظمها جامعتنا من 22 إلى 24 يونيو 2020. ننظمها للتعريف بجامعة سيدي محمد بن عبد الله وبمؤسساتها وتكويناتها، وإعطاء الفرصة للتلاميذ المقبلين على التعليم العالي وللطلبة المتطلعين لمتابعة دراستهم، لإعطائهم الفرصة للتعرف على الإمكانيات الهائلة التي توفرها لهم جامعة سيدي محمد بن عبد الله. Chers étudiants, chers élèves, nous sommes heureux de vous accueillir aujourd'hui pour cette cérémonie de lancement des journées portes ouvertes virtuelles de l'Université Sidi Mohamed Ben Abdallah, organisées du 22 au 24 juin 2020. Ces journées sont organisées pour vous faire connaître l'USMBA de Fès, ses établissements, son offre de formation, ses services à l'étudiant et ses infrastructures. Nous avons reçu à travers l'email consacré à cet événement des messages de plusieurs pays à travers le monde qui demandent des informations sur les études à l'université. Nous vous accueillerons avec grand plaisir au cours de ces journées et nous répondrons à vos attentes et à vos questionnements sur notre portail orientation.usmba.ac.in. يشرفنا أن نستقبل في هذا الحفل الافتتاحي السيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس، الأستاذ الدكتور رضوان مرابط، ذلك الأستاذ الدكتور محسن الزواق، مدير الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين لجهة فاس مكناس، واللذان مفاتئا يعملان على تعزيز الشراكة بين مؤسستينا من أجل خدمة التلميذ والطالب. لهم منا أسماء عبارة الشكر والتقدير. يشرفنا اليوم السيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله، السيد الأستاذ رضوان مرابط، بترأس هذا الحفل، فأدعوه للتفضل بإلقاء كلمته الافتتاحية لهذه الأيام المفتوحة الافتراضية. مشكورا. تفضل السيد الرئيس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. شكرا جزيلا أستاذ عبد الغني الأشقر على هذه المقدمة. تحية لزميلي وصديقي الأستاذ محسن الزواق، مدير الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين لجهة فاس مكناس. شكرا على حضورك معنا في هذه الافتتاحية للأبواب المفتوحة الافتراضية لجامعة سيدي محمد بن عبد الله. أعزائي التلاميذ، أعزائي الطلبة، هذه الأيام الثلاثة التي ننظم فيها ولأول مرة الأبواب المفتوحة الافتراضية هي من أجلكم، من أجل مساعدتكم، وأنتم مقبلون على مرحلة جديدة من حياتكم الدراسية. العديد من التلاميذ في السنة الأخيرة من البكالوريا سيمرون إلى المستوى العالي في الأسابيع القليلة المقبلة.
وبالطبع يريدون الالتحاق بإحدى المؤسسات الجامعية في إحدى المسالك المتاحة والتي بالطبع تستجيب لطموحاتهم المستقبلية. نعرف جيداً أن هذا الانتقال إلى الجامعة يكون دائماً بالنسبة للتلاميذ وكذلك لأسرهم خطوة صعبة بعض الشيء. لماذا صعبة؟ أولاً لأن الجامعة، المؤسسات الجامعية، الدراسة في المدرجات والقاعات الجامعية، المتطلبات المتعددة للحياة الجامعية إلى آخره، كلها جديدة على التلاميذ، وسيتطلب منكم التغيير والتأقلم بسرعة. ثانياً لأن الجامعة اليوم تتيح العديد من المسالك، مسالك التكوين التي يصل عددها إلى المئات، وهذا يجعل فهم محتوياتها وخصوصياتها كل واحدة على حدة الشيء الصعب للتلاميذ الذين كما قلت هم مقبلون على دخول الجامعة. ثالثاً التلاميذ وأولياء أمورهم يريدون معلومات دقيقة وصحيحة ومن جهات مسؤولة لكي يتمكنوا من الاختيار في آخر المطاف وهم على بينة من أمرهم. لكل هذه النقط وأخرى ارتأينا أن ننظم هذه الأبواب المفتوحة، وهي رغبة منا لإعطائكم كافة المعلومات عن الجامعة ومؤسساتها وتكويناتها، وكذلك العمل على توجيهكم التوجيه الصحيح، لأننا واعون بأن التوجيه الصحيح هو أحد الركائز لنجاحكم المستقبلي. فإن كانت خطوتكم الأولى نحو الجامعة خطوة موفقة فالنجاح سيكون حليفكم. وبالنسبة إلينا الخطوة الأولى هي التوجيه. أعزائي الطلبة، هذا الكلام الذي قلته أنا أتوجه إلى التلاميذ وجله صحيح كذلك بالنسبة إليكم، وخصوصا بالنسبة للطلبة الذين هم مقبلون على الانتقال من سلك جامعي إلى سلك جامعي أعلى. فالتوجيه الحسن والصحيح مهم في جل المراحل، ونحن واعون كذلك بالنسبة لكم أن الاختيار يكون صعب، ولهذا نريد أن نساعدكم وندعمكم والأخذ بيدكم. أعزائي التلاميذ، أعزائي الطلبة، جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس جامعة عريقة تاريخها حافل بالنجاحات، ولدي الشرف بأن أترأسها منذ 2 سنين. بإيجاز في هذه الكلمة أقول أن جامعة سيدي محمد بن عبد الله هي 12 مؤسسة جامعية مفتوحة للطلبة، وكذلك مؤسستين أخرى في طور الافتتاح. تتكون أيضا من العديد من المراكز كمركز التوجيه والمسار المهني الذي عمل هذه الأيام على عمل هذه الأيام لتكون هذه الأبواب المفتوحة. هناك كذلك مركز الابتكار وهو أول مركز للجامعة، وكذلك هناك مركز التعليم عن بعد والذي لعب دورا مهما وجد مهم في الأشهر القليلة الماضية أيام هذا الحجر الصحي.
أكثر من 88 ألف طالب مسجل هذه السنة الجامعية في أكثر من 290 مسلك للتكوين. ويؤثر هذا العدد الكبير من الطلبة أكثر من 1600 أستاذ باحث وأكثر من 700 إطار إداري وتقني. جامعة سيدي محمد بن عبد الله تحتل دائما الصفوف الأولى وطنيا في العديد من التصنيفات العالمية للجامعات، وقد احتلت في سنتي 2019 وهذه السنة 2020 المرتبة الأولى وطنيا حسب التصنيف العالمي Times Higher Education، ويعتبر هذا التصنيف من أحسن التصنيفات الثلاث عالميا. أعزائي التلاميذ، أعزائي الطلبة، ننظم هذه الأبواب المفتوحة باستعمال التكنولوجيا الحديثة، تكنولوجيا المعلومات. وبالطبع جاء هذا الاختيار نظرا لصعوبة لقائكم حضوريا، لكن هذه الصيغة الافتراضية عندها عدة مزايا. أولها تمكين عدد كبير من التلاميذ والطلبة، يمكن أن نقول الآلاف من التلاميذ والطلبة، من التعرف على الجامعة والمؤسسات الجامعة وخصوصا تكوينات الجامعة. وكذلك ستمكن هذه الأيام العديد من المسؤولين البيداغوجيين والأساتذة الباحثين للتحدث معكم عبر الأثير. وبالطبع هذا الأمر صعب جدا حضوريا ومكلف ماديا لكم ولنا. عملنا منذ أكثر من 3 أسابيع بدون انقطاع على خلق بوابة جديدة للتوجيه ستجدون فيها معطيات كثيرة عن الجامعة كما قلت والمؤسسات وخاصة التكوينات، واستعملنا فيها الكثير من الوسائط الحديثة، وبالطبع ستبقى مفتوحة ما بعد هذه الأيام ال3، وسنعمل باستمرار على تجويدها وتعزيز المعلومات الموجودة فيها. وكذلك سنعمل على تنظيم دورات أخرى للأبواب المفتوحة، وخاصة بعد امتحانات البكالوريا، وأطلب من الله أن تكونوا من الناجحين وخاصة المقبلين على هذه الامتحانات. قبل أن أختم هذه الكلمة باللغة العربية، أريد أن أخاطب التلاميذ والطلبة الأجانب باللغة الفرنسية، بحيث جامعة سيدي محمد بن عبد الله تستقبل حاليا أكثر من 1600 طالب أجنبي قادمون من قارتنا أفريقيا. وأنا أعلم أن العديد من التلاميذ والطلبة الأجانب يرغبون بالدراسة في الجامعة في السنة القادمة وفي السنوات القادمة إن شاء الله. Chers élèves, chers étudiants, nous avons le plaisir d'inaugurer aujourd'hui les premières journées portes ouvertes virtuelles de l'université Sidi Mohamed Ben Abdallah de Fès au Maroc. Nous avons parmi nous aujourd'hui, au sein de nos filières, de nos classes, plus de 1600 étudiants qui viennent essentiellement des pays africains, des pays frères, et qui se comportent
de façon excellente, ici au sein de l'université, mais aussi au sein de leur pays, leur deuxième pays, le Maroc. On les considère comme les ambassadeurs de leur pays chez nous, mais aussi ils vont jouer un rôle important pour nous. Ils seront nos ambassadeurs lorsqu'ils termineront leurs études et travailleront dans leur propre pays. Je sais que beaucoup d'autres élèves et étudiants qui, je l'espère, nous écoutent maintenant, souhaitent venir au Maroc, venir à la ville de Fès, venir à l'université Sidi Mohammed ibn Abdallah pour continuer leurs études. Nous sommes disposés à les recevoir dans nos différentes filières. Nous avons à peu près 290 filières qui sont accréditées par notre ministère dans les 12 établissements universitaires. Nous avons des filières d'excellence dans tous les domaines scientifiques, dans le domaine de la médecine, dans le domaine de l'ingénierie, des sciences et techniques, sciences humaines et sociales, la littérature, les études religieuses et islamiques, et études économiques, juridiques, de management et beaucoup d'autres. Nous vous considérons comme nos concitoyens. Vous allez bénéficier des mêmes droits, des mêmes privilèges, mais on vous demandera aussi les mêmes efforts qu'on demande à nos étudiants marocains. Nous continuerons à développer nos relations avec les universités africaines dans les prochaines années. Nous avons déjà beaucoup de conventions, beaucoup de coopérations, beaucoup de projets, et nous avons l'intention de continuer sur ce chemin de l'excellence et qui nous permettra de jouer un rôle dans l'édification d'une ambition africaine. Alors, l'Union africaine va se construire aussi avec ses universitaires, avec ses étudiants. Et nous souhaitons participer le plus possible dans l'édification de cette Union africaine. Merci de nous envoyer vos commentaires, vos questions. Nous serons à votre écoute au sein de la présidence de l'université, mais aussi au sein de tous les établissements, les 12 établissements de notre université. Voilà, bienvenue. أهلا وسهلا بكم كلكم في هذه الأبواب المفتوحة الافتراضية لجامعة سيدي محمد بن عبد الله. أستاذ أشكر لك الكلمة. شكرا سيدي الرئيس على هذه الكلمة الافتتاحية البليغة والهامة. دأبت جامعة سيدي محمد بن عبد الله والأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين لجهة فاس مكناس على العمل سويا بتنسيق وانسجام كبيرين للرقي بمستوى العلاقات بين هذين القطبين الرئيسيين للتربية والتكوين من أجل خدمة التلاميذ والطلبة. والفضل يعود لمسؤولي هذين القطبين ولروح التعاون التي تسود بين جميع مكوناتهما. يسعدنا ويشرفنا أن يشاركنا السيد الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين الأستاذ محسن الزوار بين جميع مكوناتهما هذا الحفل الافتتاحي الافتراضي، وأدعوه للتفضل بإلقاء كلمة بهذه المناسبة مشكورا. شكرا السي عبد الغني، السيد الرئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله،
السيد نائب الرئيس، السادة النواب، الرئيس والسادة العمداء ومديري المؤسسات الجامعية، السادة المديرين، الأطر التربوية والإدارية، بناتي وأبنائي التلميذات والتلاميذ، أيها الحضور الكريم، في الحقيقة أنا سعيد جدا بهذا التواجد، ولا بد من شكر السيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله لهذه الدعوة الكريمة لتقاسم هذا اللقاء عن بعد في موضوع التوجيه والإعلام، خاصة في موضوع عرض جامعة سيدي محمد بن عبد الله العتيدة كما جاء وبين ذلك السيد رئيس الجامعة بالمعطيات والأرقام. فشكرا السيد الرئيس. في الحقيقة لم أتردد ولو للحظة باتخاذ قرار حضور هذه الأبواب المفتوحة لعدة أسباب ربما سأتطرق لها في هذه الكلمة. فموضوع الإعلام والتوجيه هو من أحد الركائز الأساسية في منظومة التربية والتكوين، لأنه أداة لمواكبة التلميذ لاكتسابه قدرات ومؤهلات تمكنه من تدبير مشاريعه الدراسية والتكوينية والشخصية، وتمكنه من التكيف مع متغيرات الذات ومتغيرات المحيط. وقد أشار إلى ذلك السيد الرئيس عندما هي المرور من الثانوية إلى الجامعة. والتوجيه هو كذلك أداة لجعل التلميذ فاعلا في اختياراته وقراراته التربوية والمهنية والحياتية بصفة عامة. ولا يخفى عليكم سيد الرئيس، السادة الحضور الكرام، على أن منظومتنا تضع التلميذ المتعلم في قلب هياكلها وفي قلب اهتمام الفاعلين بهذه المنظومة، ويستمد التوجيه مرجعياته التربوية والتنظيمية من الرؤية الاستراتيجية للإصلاح منظومة التربية والتكوين 2015-2030، وكذلك وخصوصا من القانون الإطار 51/17 المتعلق بمنظومة التربية والتكوين، وكذلك المشروع المتعلق بإرساء نظام وطني ناجع للتوجيه المبكر والنشيط، وهو من المشاريع التي تعنى بالعناية المولوية السامية، والذي أنزل وفق مقاربات بيداغوجية وتربوية جديدة يتم تنزيلها من طرف الوزارة مركزيا منذ السنتين الختاميتين بالتعليم الابتدائي، بإدماج مكون استكشاف المهن في البرامج الدراسية في مرحلة التحسيس للعمل بالمشروع الشخصي للمتعلم، واستعدادا لمرحلة البناء الإعداديات المستوى الإعدادي، ثم التوطين الثانوي التأهيلي، وأخيرا مرحلة التدقيق للتعليم العالي، ونحن ربما في هذا الملتقى نصل لهذا المستوى. فمجال التوجيه قد وضع في سيرورة زمنية تتطلب من جميع الفاعلين مواكبة مستمرة ومستدامة بغية تجويد المردودية الداخلية لمنظومتنا للتربية والتكوين. ومن أجل تحسين شروط التعلم لدى المتعلم ومواكبته باستمرار في بناء اختياراته وتعديلها في اتجاه تحقيق مشروع شخصي يستجيب لحاجياته الحقيقية والفعلية والنفسية والاجتماعية والتربوية. وهذا أول سبب لحضور هذا الملتقى الهام جدا، الذي أعتبره يعني من الأهمية بمكان، ولهذا ربما كان ضروريا ونحن في فترة تهيئ امتحانات البكالوريا وتوفير أحسن الظروف لمترشحين ومترشحاتنا يعني تخصيص وقت مناسب لهذه المشاركة في هذه العملية. فاسمحوا لي أن أتطرق لموضوع التوجيه من زاوية الحق والواجب. فمن حق التلميذات والتلاميذ في هذا المجال حق الاختيار، حق التوجيه، حق إعادة التوجيه، حق التكوين بنجاح بمختلف المسارات الدراسية والتكوينية وفق ما تمليه ميولاتهم وقدراتهم ومؤهلاتهم ومكتسباتهم المعرفية. وبمقابل هذه الحقوق هناك واجب
ربما سيكون واجب واحد، وهو واجب اتخاذ القرار المناسب. لذا وجب التفاعل الإيجابي مع كل فرصة للتوجيه التي تقدمها المنظومة، وهذا اليوم الافتراضي فرصة كبيرة. واجب البحث عن المعلومة المناسبة لوضعية التلميذ وطموحاته والتواصل مع الأشخاص الموارد، وهنا كذلك تثمين لهذا اليوم. ثم واجب العمل على إتمام بناء المشروع الشخصي، مشروع شخصي كما قلت يستجيب لحاجيات الحقيقية والفعلية والنفسية والاجتماعية، ويراعي كذلك كل الاحتمالات بما فيها احتمال الفشل. إذن كي أي مشروع لابد من مراعاة احتمالات النجاح والفشل كذلك. فالمتعلم الذي هو في الحقيقة هو المترشح الأساسي للبكالوريا في هذه السنة له هذه الحقوق وله هذه المسؤوليات، وهذه المسؤولية بطبيعة الحال ليست على عاتقه وحده، بل نتقاسمها معه كمسؤولين على مستوى الأكاديمية وعلى مستوى الجامعة بمختلف مكوناتها. وهذا ربما سبب تواجدنا اليوم وهذا التواصل مع كل المكونات وخاصة مع التلاميذ. لن أطيل عليكم كثيرا، ولكن أملي أن تكون يعني لكل المترشحين والمترشحات يعني قد راكموا تجربة كافية في مجال التوجيه عبر يعني مستوى المحطات التي مروا منها بمختلف مستويات التعليم، يعني الابتدائي الثانوي والإعدادي، واليوم وهم يعني متوزعون في شعب ومسالك تتعدى أو عددها 24 مسلك أدبي وتقني وعلمي ومهني على مستوى البكالوريا. للتذكير فقط لابد من موقعنا كأكاديمية وكمديرياته الإقليمية التابعة لها أن نذكر على أننا دائبنا على تنظيم مجموعة من الملتقيات وقوافل إعلامية ومنتديات مهنية ابتداء من شهر مارس إلى غاية شهر ماي سنويا، والكل مع شركائنا في قطاع التعليم العالي، وأولهم طبيعة الحال الجامعات في الجهة، وكذلك مستوى المؤسسات التكوين المهني وغيرها. وحصلت هذه السنة استثنائية للظرفية التي يعيشها بلدنا كباقي بلدان العالم، فقد تمت استفادة أقسام البكالوريا حضوريا من عمليات التوجيه فقط 70% حضورية. بعد إقرار الحجر الصحي بطبيعة الحال تم هناك عمل كبير قامت به الوزارة مركزيا وقامت به الأكاديمية على مستوى الجهة، وهنا لابد من التنويه بعمل أطر التوجيه كلهم والاستشارة، لأنهم قاموا في الحقيقة بعمل جبار، ولن أدخل في الأرقام، فكل إنتاجات الجهوية وكذلك الوطنية هي متوفرة في منصة تلميذ، ويمكن بل أظن يجب الرجوع إليها، لأنها تعطي من المعلومات ومن يعني الدعامات الضرورية لاتخاذ القرار المناسب، لا على مستوى الجامعة ولا على مستوى يعني الباك زائد 2 في مستوى البتاس والأقسام التحضيرية. دعوني أستغل هذه الفرصة التواصلية لأخاطب المترشحين لاجتياز البكالوريا وأوليائهم لأؤكد لهم أن المهم في هذه العملية هو عدم إغفال التفكير في مستقبلهم، في توجيههم المستقبلي ككل، عدم الاكتفاء بالتركيز على هدف الحصول على أعلى معدلات في البكالوريا سعيا إلى الالتحاق بهذه المدرسة أو هذا المعهد. فالمعاهد وما يصطلح عليه بمؤسسات ذات استقطاب محدود في الحقيقة وفي نهاية الأمر لا تتعدى 10% من نسبة العرض الجامعة، علما أن 90% من المقاعد البيداغوجية كتبقى رهن إشارات الطلبة وأولياء وفاعلين تربويين، ولا بد من محاربة بعض التمثيلات السلبية والخاطئة عن هذا النوع من التعليم. فليكن في علم الجميع أن الجامعة المغربية لا زالت والحمد لله تنتج أطر ريادية من هذه التكوينات المتوفرة، وخير دليل ما شاهدناه في هذه الفترة العصيبة على وسائل التواصل الاجتماعي الوطنية والدولية
وما تتبعناه على قنوات السمع البصري من إشادة بالباحثين المغاربة ومن علماء في مختلف المجالات، وخاصة ما تعلق بعلوم الأوبئة والطب والمناعة والتكنولوجيات الحديثة واللائحة تطول. فلا يجب أن يكون هاجس التلاميذ وآبائهم هو الحصول على المعدلات الكبرى في البكالوريا لولوج هذه المعاهد. فالأصلح أن نفكر في مدى توافق وملائمة القدرات المعرفية والمؤهلات والميولات الشخصية لهذا التكوين أو ذاك، اعتبارا للأهداف الدراسية والتكوينية والمهنية المسطرة، ووضع الخطط اللازمة حقيقي مهني واجتماعي النجاح في الحياة، مع العلم على أن هناك دائما إمكانية استدراك ولوج هذه المؤسسات ذات الاستقطاب المحدود بإعادة التوجيه في إطار الممرات والجسور. ففي النهاية لابد من أن أذكر أن هذه السنة موعد امتحانات البكالوريا تبتدئ بين 3 و 4 يوليوز بالنسبة لقسم الآداب والعلوم الإنسانية والتعليم الأصيل، ثم 6 و 8 يوليوز بالنسبة للقطب العلمي والتقني والمهني. لابد أن أشير إلى أن كل الإجراءات الاحترازية للمحافظة على السلامة والأمن لكل المترشحين ولكل المنخرطين في هذه العملية هي متوفرة والحمد لله. وفقط أود في النهاية أن أتوجه لبناتي وأبنائي بكل متمنيات النجاح في هذه الامتحانات المقبلة، وأن يجعلون من توجيههم نقطة أساسية لما بعد هذه المرحلة. وأنا مطمئن لأني أضع جميع تلميذات وتلاميذ جهات أكاديمية فاس مكناس بين أيادي أمينة تحت العناية الفائقة للسيد رئيس الجامعة وللسادة العمداء الذين الآن هم معنا في هذا التواصل عن بعد. فشكرا لكل من عمل على تنظيم هذا اللقاء، وشكرا لرئاسة جامعة سيدي محمد بن عبد الله. شكرا سيدي المدير على كلماتكم الهامة، لأنها بينت أهمية الإعلام والتوجيه والمجهود الجبار الذي تقوم به الوزارة ككل كتعليم عالي وثانوي وابتدائي من أجل إعلام وتوجيه التلاميذ والطلبة. فإذا كان هذا الإعلام والتوجيه حق للطالب فهو كذلك واجب، لأنه هذه المؤسسات كلها تبذل مجهود باش تعطيه المعلومات الصحيحة والمضبوطة باش يمكن ليه يدير الاختيار الصحيح. فمن الواجب ديالو أنه يطلع على هذه المعلومات ويفكر مليا قبل اتخاذ القرار، لأنه كما قال السيد الرئيس الفشل يبدأ من أول خطوة في التعليم العالي. شكرا إذا السيد المدير، وأجدد شكري لكم وللطاقم التوجيهي للأكاديمية على روح تعاون وعلى الإرادة الخالصة لمشاركتنا هذا الحدث الهام. أيام الأبواب المفتوحة والتي ستنظم على 3 مراحل كما قلنا 22 إلى 24 يونيو، ومن بعد المرحلة الثانية اللي من بعد امتحانات البكالوريا من 13 إلى 17 يوليوز. المرحلة الثالثة خلال شهر شتنبر، هي كما تعرفون تنظم في شقين. الشق الأول هو البوابة الإلكترونية للإعلام والتوجيه لجامعة سيدي محمد بن عبد الله orientation.usmba.ac.ma، التي توفر كمية كبيرة من المعطيات المفصلة حول الجامعة والمؤسسات ديالها، وخصوصا العرض التربوي ديالها لسنة 2020-2021، ذلك على الخدمات التي توفرها للطلبة ويعني البنية التحتية ديالها. الشق الثاني هو اللقاءات الافتراضية التفاعلية التي تنظمها كل المؤسسات. عندنا حاليا أكثر من 26 لقاء خلال هذه 3 أيام. المهم في هذه اللقاءات هو إمكانية تفاعلكم مع الأساتذة ومع المسؤولين للإجابة على تساؤلاتكم إما مباشرة خلال اللقاء وإما عبر البريد الإلكتروني المخصص لذلك.
هذه اللقاءات هذه البوابة تطلبت جهدا كبيرا، عملا جبارا قام به أساتذة ومسؤولو وتقنيو المؤسسات ورئاسة الجامعة. عمل دام لأسابيع، عمل جاد مسؤول يستحق كل التنويه. وأظن أن السيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله له كلمة في الموضوع، فتفضل سيدي الرئيس. Merci, professeur Abdelghani El-Jgar. Je souhaiterais, avant de clore cette cérémonie d'ouverture des journées portes ouvertes virtuelles de l'université, remercier toutes les personnes qui ont travaillé, comme vous venez de le dire, durant plusieurs semaines pour que ces journées aient lieu et qu'elles soient une réussite. Peut-être plus de 300 personnes ont travaillé où ils vont travailler pour ces journées portes ouvertes. Tout d'abord, je souhaiterais vous remercier, professeur El-Jgar, pour tout le travail que vous avez réalisé depuis des semaines. Vous ne comptez plus vos heures, vous n'avez plus de week-end, mais je sais que c'est pour le bien de nos étudiants, mais aussi de nos futurs étudiants. Je souhaiterais remercier les 3 informaticiens qui ont conçu et réalisé la plateforme orientation.usmba.ac.ma. Je vais les citer, c'est Monsieur Youssef Al-Hamadi, Monsieur Mohsin Karoum et Monsieur Imad Idrissi. Merci pour votre travail. Je souhaiterais aussi remercier 3 autres informaticiens qui ont participé dans le déploiement du contenu ô combien très riche et de cette plateforme. Monsieur Zakaria Karazi, Monsieur Nabil Sermouh, Monsieur Yassine El-Khayr. Je souhaiterais aussi remercier 2 personnes importantes qui travaillent dans le notre centre de carrière. Professeur Nour Houda Chaoui et Madame Naïma Morjani. Mes remerciements vont aussi à Monsieur Hamza Ibrahimi, qui lui aussi n'a pas ménagé aucun effort pour la coordination de beaucoup de travaux avant le démarrage de ces journées portes ouvertes. Aussi, un remerciement appuyé à professeur Abdelilah Siyar qui a travaillé pendant des heures et des heures, peut-être des jours et des jours, pour que cette plateforme voit le jour. Bien entendu, beaucoup de travail, énormément de travail a été réalisé au sein de nos 12 établissements universitaires. Je remercie toutes les équipes qui travaillent depuis, pas uniquement pour ces journées, mais qui travaillent depuis des mois maintenant pour que cette continuité pédagogique puisse se faire, mais aussi qui ont travaillé énormément pour ces journées portes ouvertes. Mes remerciements à tous les doyens, à tous les directeurs de nos établissements. Mes remerciements à tous leurs vice-doyens, vice-directeurs, secrétaires généraux, à tous nos professeurs, responsables des filières, et aussi à tous nos chers enseignants-chercheurs qui vont animer les 26 webinaires qui sont programmés durant ces 3 jours. Bien entendu, je n'oublierai pas
nos informaticiens qui sont dans les établissements et qui font un travail magnifique pour la continuité pédagogique, mais aussi pour ces journées portes ouvertes. Merci aussi à professeur Mohsin Zouak et à travers lui, merci à tous les cadres et tous les directeurs de l'Académie régionale de l'éducation et de la formation Fès-Meknès, de notre région Fès-Meknès, avec qui on travaille en symbiose depuis, on peut dire, depuis plusieurs années. Bien entendu, l'orientation, puisqu'on est, on discute aujourd'hui de l'orientation. L'orientation est un sujet très important et, bien entendu, il commence, ou il a commencé, ou il commence toujours au niveau des écoles, des collèges, des lycées. Et le plus tôt serait le mieux pour les élèves. C'est un continuum. L'orientation ne commence pas uniquement à l'université. Professeur Zouak l'a déjà dit lors de son discours. Et nous sommes convaincus qu'un travail en continu doit se faire au niveau de la REF, au niveau de l'université, et cette coordination, cette coopération entre nous, elle est primordiale pour que tout le monde puisse atteindre ses objectifs. Et nos objectifs sont la réussite de nos élèves et de nos étudiants. Durant ces 3 jours, vous avez rendez-vous avec 26 webinaires. C'est un nombre important. Chaque jour, à peu près, vous avez rendez-vous avec 8 webinaires. Donc, webinaires aujourd'hui et 8 webinaires le mardi et 8 autres le mercredi. Les 3 webinaires qui vont commencer juste après cette cérémonie, c'est des webinaires qui sont organisés par la faculté des lettres et sciences humaines SEIS, par la faculté polydisciplinaire de TESA et aussi par la faculté des sciences d'Almenès, donc qui commencent tous les 3 à midi. Bien entendu, tous ces webinaires seront enregistrés et pourront être revus après ces journées par les élèves, par les étudiants, s'ils ratent un webinaire ou un autre. Mais vous êtes les bienvenus. Posez vos questions à tous les panélistes des webinaires. N'hésitez pas à poser vos questions et tous les responsables pédagogiques, tous nos professeurs qui vont animer ces webinaires auront le plaisir de répondre à vos questions. C'est ça l'essentiel aussi de ces journées. C'est ces webinaires, c'est cette interaction entre l'université, les élèves et les étudiants. C'est très important. Donc, on est à l'écoute, on vous écoute, nos professeurs vous écoutent, nos responsables vous écoutent et bien entendu, vos remarques, on tiendra compte de vos remarques pour améliorer ce qu'on est en train de faire et bien entendu, on donnera, comme a dit le professeur Jger, on vous donnera aussi d'autres rendez-vous après les examens de baccalauréat, mais aussi en septembre. Et dans tous les cas, cette version virtuelle des journées portes ouvertes, on va essayer chaque année de l'organiser parce qu'on sent que c'est important et que ça permet à un grand nombre, je l'ai dit tout à l'heure, à un grand nombre d'élèves, à un grand nombre d'étudiants d'avoir accès à l'information, d'avoir accès
à nos professeurs, à nos responsables. Voilà. Soyez les bienvenus, soyez nombreux, n'hésitez pas à poser vos questions et merci à tous ceux et celles qui ont participé à l'organisation et la réussite de ces journées portes ouvertes et merci. Voilà. Merci à vous, سجار. شكرا سيدي الرئيس. بدوري أود أن أتوجه بالشكر الجزيل أولا للسيد الرئيس نفسه، لأنه تبع معنا التفاصيل الدقيقة نتاع هذا المشروع منذ البداية إلى النهاية، إلى يعني الشروع الانطلاق ديالو يعني دعم ومجهود كبير. أود كذلك أن أتوجه بالشكر الجزيل لكل الفريق اللي خدم على هذه الأيام أبواب مفتوحة. وقد سقط سهوا منا اسم المهندس زكريا بطال، نشكره كذلك على المجهود الجبار الذي قام به. في اختتام هذا الحفل الافتراضي أجدد لكم شكري وامتناني لمشاركتكم جامعة سيدي محمد بن عبد الله هذا الحدث الهام، وأدعو التلاميذ والطلبة وأولياء الأمور وعموم المواطنين للاطلاع على بوابتنا ومتابعة اللقاءات الافتراضية التي ستبث على صفحات المواقع الاجتماعية فيسبوك لرئاسة الجامعة وصفحات المؤسسات، وكذلك على صفحة الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين فاس مكناس. أشكركم جزيل الشكر السيد المدير محسن زواق، نشكرك جزيل الشكر على مشاركتنا هذا اللقاء، وإلى اللقاء في المرحلة الثانية من أيام الأبواب المفتوحة الافتراضية لجامعة سيدي محمد بن عبد الله التي ستنظم إن شاء الله من 13 إلى 17 يوليوز 2020 بعد امتحانات البكالوريا. ولا يفوتني هنا إلا أن أتمنى لجميع الطلبة المقبلين على الامتحانات التوفيق إن شاء الله. وأود أن أنوه بالمجهود الكبير اللي قامت به الأكاديمية والسي محسن الزواق لتنظيم هذه الامتحانات. أتمنى لكم التوفيق والنجاح في هذه المهمة إن شاء الله. شكرا جزيلا وإلى اللقاء.